ومليتي من الطريقه العاديه ديال السردين جبت لك طريقه كيجي واعر واعر بزاف وما غاديش تشبعوا منه. السردين في الفران بواحد الحشوه اللي كتجي لذيذه، وانا متاكده اللي ذاقوا عندكم ما غاديش يشبع منه في البنه. هنا خديت كيلو ديال السردين اللي غسلته مزيان ونقيته ودرته في واحد الشبكه خليته يستقطر من داك الماء. خديت عصير ديال الحامضه من بعد ما عصرتها. هنايا من بعد ما عصرت هذيك الحامضه كامله درت معلقه صغيره ديال القزبور يابس مطحون، نص معلقه ديال الابزار، معلقه ديال الفلفله حمراء صغيره، نص معلقه هنايا درت في الاول غير راس المعلقه وزدت راس المعلقه نص معلقه ديال الكمون، درت الملحه ودرت هنا الهريسه معلقه صغيره وواحد جوج فصوص ديال الثومه. الصراحه هاد الشرموله هادي جات غزاله بزاف في الحوت وجا الحوت بنين. صافي من بعد ما حكيت هاد جوج فصوص كيف كتشوفوا معايا، هنا ما كنديروا لا قزبور لا معدنوس، ما كنديروش البنات، كنستعملوا غير قزبور يابس. هنا درت واحد 4 كاس ديال الماء ضروري باش كنخلطوا ديك العطريه مع داك العصير ديال الحامض، وكنشرمل فيها الحوت. غادي ناخذ داك الكميه ديال الحوت كامله وغادي نديرها في هاد الشرموله هذه باش كتشرب ليا، وغادي ندوزو نحضروا الحشوه. ها نتوما شوفوا معايا كنديروا السردين بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا يعني، وكنحاولوا كامل ندوزوه في هذيك الشرموله باش كامل كيجي واخد حقه مشرموله وكيجي الصراحه زوين بزاف. صافي هنا من بعد ما درتو هانتوما غادي نخليه في جنب وغادي ندوزو نحضروا الحشوه. واحد الحشوه كتجي واعره، ضروري البنات خصكم تجربوه السردين هكا، راه غادي يعجبكم على ضمانتي. صراحه نحاولوا نغيروا شويه، راكم عارفين نبدلوا شويه من السردين المقلي حتى هكا غادي يعجب وليداتكم. هنا خديت واحد جوج حبات ديال البطاطا، جوج حبات ديال البطاطا قطعتهم قطع صغيره بهذا الشكل هذا باش دغيا تسلقوا ليا. قشرتهم سلقتهم مع شويه ديال الملحه، من بعد ما سلقتهم صفيتهم من داك الماء وبديت كناخذ واحد الفرشيط وكنمعس هذيك البطاطا بهذا الشكل. من بعد كنضيف عليهم واحد جوج فرماجات مثلثين صافي، وكنحاول دوك الفرماجات نمعكهم مزيان بهذا الشكل هذا محد بطاطا سخونه باش كيذوبوا ليا. وكيف قلت لكم الصراحه كتجي هاد الحشوه لذيذه بزاف. هنايا خديت حبه ديال الفلفله كبيره شويتها وقطعتها قطع صغيره. هنا درت واحد جوج معالق ديال المعدنوس، درت نص معلقه ديال الملحه، نص معلقه ديال الابزار، وهنا نص معلقه ديال الهريسه. المهم الحار كيبقى على حسب وليداتكم. صافي وكتخلطوه هنايا كيف كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. وها الحشوه ديالنا واجده، جات كيف قلت لكم بنينه بنينه بزاف وجات زوينه. المهم هنا كيف قلت لكم الحار الا كيبغيو وليداتكم ديروه، ما كيبغيوش يعني كيبقى اختياري، انا درته. صافي هنايا من بعد ما خلطت الشرموله ديالي كناخذ الحوت من بعد ما شرب هذيك التوابل، يعني ما جينا وجدنا الحشوه حتى كنشرب هذيك العطريه. صراحه جا زوين بزاف. خديت الحوت ديالي بهذا الشكل هذا وكنبدا نعمرو بالبطاطا وكنلوي عليه ونحطو. نتمنى تكون الطريقه راها موضحه لكم في الفيديو. صافي هانتوما بهذا الشكل هذا. وممكن هاد الحشوه تضيفوا لها الزيتون مقطع، الحامض مصير قطع صغيره، يعني كل ما زدتوا لها الزيتون غادي صراحه تجي زوينه. انا ما كانش عندي ما درتوش، صافي قديت باللي عندي في الدار. صافي هانتوما الطريقه راه موضحه لكم في الفيديو. هنا صافي غادي نستمر بنفس الطريقه حتى كنستف اللاطه ديالي كامله وكتجيني هاد الحشوه مع هاد القياس ديال الحوت. صافي وكندخلوه للفران بعد ما كملتو حتى كيطيب ليا، راه كيطيب بسرعه ما كيشدش الوقت بزاف. هنا من بعد ما طاب ليا نتوما كتشوفوا طاب صراحه جا واعر واعر بزاف، جات فيه واحد البنه غزاله مع ديك البطاطا والحوت. الحوت جا لذيذ بزاف. انا زين شويه بالمعدنوس وشويه ديال طريفه الحامض بهذا الشكل هذا، وكيكون الطبق ديالنا واجد. والاهم دغيا كيوجد وجا الصراحه كيستحق التجربه. نتمنى ان شاء الله تجربوه. شوفوا معايا ما شاء الله جا داك الحوت غزال وديك البطاطا صراحه جات لذيذه. خاصكم تجربوها باش تعرفوني علاش كندوي وكنقول لكم بالصحه والراحه. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. وقبل ما تخرجوا من الفيديو كيف العاده ما تنساوش تخليوا لي تعليق وتقولوا لي كيف جاكم، وواحد البارطاج مع الاصدقاء والعائله باش كلشي يستافد ان شاء الله. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بسلامه. ما تنساوش الا كنتوا اول مره غادي تشوفوا قناتي ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الخاصيه ديال الجرس باش يوصلكم كل جديد. بالصحه والراحه.